أمثال زمان، ألغاز ومحاجيات وبوقالات لسهرة رمضانية وقصص وحكايات شعبية. ناس زمان في رمضان ومعاها السهرة تزيان. اسكت، ما تهدرش. الله يا رب. طفي الضوء. طفي الضوء، يعني هي اضرب من ناحية ما يفيقوش بيك وخلاص، دير روحك تعشم واطلق. الامثلة تاعنا احنا. إيه. حما اهلا. واش حالكم؟ لاباس؟ لاباس. نيس كبر بالك شوية كلي. والله هذه انت اضرب النح في بعض الحالات، كاين المفهوم الاصلي وش هو؟ المفهوم الاصلي سما نتاع اضرب النح، يعني كاين بعض الحوايج نقولوا لو كان تهضر تولي في تسبب مشاكل. اضرب النح، النح على حساب المعلومات اللي عندي هي قطعه حديديه، قطعه حديديه تكون في الباب تاع المنازل قديما، يعني قطعه من فوق قطعه من تحت، يعني ومنها صاحب البيت يقدر يعرف شكون الطارق في الباب، est-ce que ذكر ولا انثى، est-ce que امراة ولا رجل، باش يحددوا شكون اللي يفتح الباب. اذا كان القطعة العلوية يعني راهو رجل يفتح صاحب البيت الرجل، واذا كان القطعة السفليه ولا راهي امراة او من الصبيان يعني تفتح المراة. الناحية كاين واحد العفسة يقول لك طبطبوا في الباب. بكري كانت عندنا واحد اللي يسموها النح. هذه هي اللي المعلومات. بمناسبة شهر رمضان إن شاء الله ربي يجيبه على خير إن شاء الله، وإن شاء الله نصومه مع الناس كما صومنا العوام اللي فاتوا، وربي إن شاء الله يرحم البركة وينزل الرحمة بين شهر كريم ان شاء الله، بالبركة على امه محمد كامل، ونتمنى ان شاء الله يكون شهر مبروك على امه محمد كامل ان شاء الله. غزة الله يرحمه الشهداء. الريال شباه خسر. نتيجة 1-1 وبس خسرت 4-5. ربي يدخل علينا بالخير ان شاء الله وبركة ان شاء الله، ربي يفرج على كل مؤمن، وان شاء الله كي كل عام نفوتوه في الخير كان ربي يسهل ان شاء الله. و à l'époque اضرب الناحية، الناحية هذاك ال rond حديد اللي يجي في البيبان القدم تاع بكري، والنح فيه ثلاثة، فيه النح فيه الكبير وفيه المتوسط وفيه الصغير، وكل واحد يدل على حاجة. مانيش حاسي exact كل واحد مش يدل، l'essentiel واحد كي يطبطبوا به زعما من وراء الباب مراة، وواحد يطبطبوا به من وراء الباب راجل، وواحد تاع الخطابة، وواحد تاع الخطابة الصغير هذاك comme normalement صغير comme لا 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 صغير كاع تاع الخطابة، الوسطاني تاع الخطابة، والصغير كاع تاع من وراء الباب هي المراة لازم تحللها هي المراة، والكبير هذاك التطيبه تاع واحد راه راجل زعما من المساوين اللي كاينين في الدار يروح يتخبى الراجل هو اللي يفتح الباب. هاي عندك الاجابة صاحبي، انت من الصباح قاعد. واش عجب فينا بن عمو كيف نضرب النحو صحيح هذه. بالصحة والهناء، كل عام وانتم بخير، والامه الاسلامية كل الجزائر بخير، ينعاد علينا بالصحة والهناء، ربي إن شاء الله يعيد أزمنة عديدة إن شاء الله. إن شاء الله، اللهم بارك لنا في وإن شاء الله يجيب الصحة والعافية. إن شاء الله يدخل علينا بالصحة والهناء 400 سنة إن شاء الله. الطبسي اللي كليت فيه ما تكسرش فيه المغرب. ايش معناه؟ هذايا معناته صعيب شوي. رمضان مبارك للجميع ان شاء الله، وان شاء الله عام خير للجميع. شهر رمضان اش راح نقول لك يا خويا، اللي قلنا هو غير شهر واحد 12 شهر و11 شهر، وحنا الله يجعل ربي يبقى لنا السر اللي قلنا واش درنا كاع في ذاك 11 شهر récupérer في شهر، ونتوبوا ربي سبحانه وتقربوا ال maximum، نصلوا ندعو ربي، نحاولوا نزكوا، نقروا القرآن، نختموا ختمة 2 3 4 maximum واش نقدروا نختموا. والله يجعل ربي يبلغنا رمضان، والله يجعل ربي يبلغنا رمضان، امين. واخر دعوانا لنا امة محمد اجمعين. المثلالية والمعنى على جارية. اسمه يفهم روحه. السيفري يفهم روحه. خاطر ياسر. رمضان ان شاء الله يجينا بقسمة، ونطلبوا ان شاء الله الرخاء يزول، لا يقول عليه الغلاء يزول والرخاء، والله يفخ.